الليلة مع رياض بن عمر. مساء الخير مشاهدينا ومشاهداتنا وجمهورنا الكريم، اهلا ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامج بعيدا عن السياسه. طبعا كما عودناكم في كل مره نحاول نبعدكم اكثر واكثر عن السياسه. مشاهدينا اليوم يعني صرتوا تعرفوا طريقه التواصل معنا، واللي هي عبر السوشيال ميديا اللي راهي ظاهره اسفل الشاشه، ولا هاشتاج البرنامج اللي راه ظاهر اعلى الشاشه. راسلونا، اكتبوا هاشتاج بعيدا عن السياسه متبوع بتعليقاتكم ولا حتى انتقاداتكم ولا اسئلتكم للضيوف، ونوعدكم باش نحاولوا نقراو اكبر عدد من الرسائل. إذا مشاهدينا ما نطولش عليكم، ضيفتنا اليوم هي فنانة جزائرية تعرفوها لو نقول لكم متمردة الأغنية الأندلسية. رحبوا معي بالفنانة الجزائرية نوال إيلول. مرحبا بك نوال، بسرعة لاباس، تفضلي معنا. مرحبا بك مرة أخرى، نورتينا البلاطو تاع برنامج بعيدا عن السياسة. نور بالضيوف اللي كانوا قاعدين معنا. نشكرك على أنك لبيتي الدعوة. يسلمك، هذاك بليزير. نوال، في البداية نبدأ معك مباشرة. يعني كي عرفت بلي راكي جاي عندنا بعيدا عن السياسة، جي بوستي سا سور فيسبوك في لاباج تاعنا، وقلت لهم وشنو هي الأسئلة اللي حين تطرحوها لها. يعني كاين بزاف ناس قالوا لي نعرفوها وناس بزاف قالوا لي ما نعرفوها. كيفاش تشوفي أنت لو كان نقول لك شكون هما، يعني لو كان تعطيني نسبة تاع الناس اللي تعرفك ولا اللي ما تعرفكش؟ احنا ما نقدروش نتحكموا ولا نسيطروا على الجمهور يعرفنا ولا ما يعرفناش. احنا ديجا انا جو في لا ميوزيك اندلوز، دونك حنا الطابع تاعنا الستيل تاعنا ناقص بالنسبه لواحد يدير الموسيقى العالميه ولا الموسيقى هذه الاكتويل، لا ميوزيك لكن محترم اهم شيء. ناقص بصح محترم. كامل الفن محترم، يعني هو كاين وكاين سي كلير. يعني ميم كاين جمهور اللي هو تانيك نقدروا نصنفوه على حسب الفنانين. كاين اللي يتبع هذا الفن التقليدي وكاين الفن العالمي. سامي با واحد يدير الموسيقى العالميه ولا الموسيقى هذه لا ميوزيك اكتويل معناتها ماشي محترم. كونترير انا نميل ميوله كبيره للجيل تاعي. سي فري كو انا نحب ونعشق ومازلني متمسكه في لا ميوزيك تراديسيونيل، صح. جو نو با اينيوري كو انا نميل 100%. طيب للناس اللي ما تعرفكش واش راح تقولي لها؟ لو كان نقول لك شكون هي نوال إيلول واش تقولي لي؟ هي بعيده عن السياسه. انا مت بالفرحه على هذا الاسم تاع ليميسيون تاعكم. شوفوا كاين زوج حاجات انا ما نقدرش نهضر فيهم اللي هما، وانا بعيده عليهم، ماشي بعيده عليهم باسكو ما نقدرش. انا كمواطنه جزائريه لازم نكون نعرف شكون هو رئيس تاعي وشكون هكذا، لازم نكونوا يعني ما نقدرش نعمق فيهم، ما نقدرش ندخل في الحديث فيهم. هما زوج حاجات، هي السياسه والدين. ولو كان يحطوني هكذا الموس في الرقبه ويقولوا لي خيري بين زوج، يعني لازم تهضري يا في السياسه يا في الدين، انا نقول لهم انا نخير الدين نهضر فيه، باسكو ربي شحال كبير، شحال عظيم، شحال جبار، شحال قدير. بصح لو كان نغلط هكذا شويه على بالي بلي يكون متسامح اكيد فوالا. ولكن السياسه محنه على محنه حتى للقبر. دونك خاطيني. واحنا راح نبعدوا عن السياسه طبعا من خلال هذه الحلقه، ونستقبلوا ايمان الرويبي ونشوفوا واش حتجيب لنا موضوع اليوم ان شاء الله. يلا ايمان، اهلا بك. مساء الخير نوال. مشاهدينا كما عودناكم كل مره نجيب لكم حاجه جديده. في هذه المره نتكلموا على رياضه البادل، نخليكم تشوفوا شنو هي. يلا تبعوا. مساء الخير مشاهدينا، كما كنت وعدتكم ديجا في نهايه الحلقه السابقه بانه راح نتناولوا الرياضات اللي نداروا في البحر. رانا لهنايا في الكرون بلو تاع زموري، وراح نديروا ثاني رياضه اللي تندار في البحر، نخليكم تكتشفوا سي كوا.
رانا كملنا التجربه تاع حصه اليوم، نعاودو نتلاقاو في بلاطو. نستقبلوا الان مع بعض خالد زيرور اللي هو بطل الجزائر في السيرف. خالد مرحبا بك وشكرا للبيت الدعوه تاعنا. خالد قلنا كيفاش نبراتيكيو هذا لو سبور. Avant tout, le SUP, il faut savoir que le SUP, c'est stand-up and paddle, c'est-à-dire se mettre debout et ramer. Et le SUP existe en Algérie depuis 2014. Ouais. Donc, et on est le premier club à pratiquer ce sport. Et il faut savoir aussi qu'il y a 3 catégories de SUP. Ouais. Il y a race et loisirs pour faire des petites balades et tout, comme vous avez fait. Et il y a aussi wave, c'est surfer avec les vagues en paddle, en SUP. Donc voilà. وقتاش بديتوا في هذا النوع من الرياضات في الجزائر؟ En 2014, début 2014. يعني عندكم سنة بالحوالي هكذا. نعم. جديدة. مازالها تعتبر رياضة جديدة. رياضة جديدة، اكزاكتومون. واش رايك فيها نوال؟ حالة. حالة عجبتني. سي اون بليس ثقافة جديدة دخلت الجزائر، يعني هذه حاجة مليحة بزاف. سي فري كو حنا نعرفوها دائما عند البلدان المجاورة ولا البلدان الأوروبية، بصح في الجزائر صافي بليزير. موا جو فوز انكوراج. ميرسي بوكو. خالد قلنا شنو هما لي بيان في اللي قدمهم هذا لو سبور لو كور؟ Ça travaille l'équilibre et le réflexe. Oui. Et aussi, ça fait un renforcement profond des muscles. Et ça entretient le cœur et ça améliore la respiration. يعني منفعة شاملة. Ça sculpte aussi le corps. Voilà, ça sculpte le corps aussi. Le corps. Donc, dans tout ça, avec le plaisir de ramer entre familles. Bien sûr. خالد قلنا شنو هما لي كونديسيون ولا اسكو كاين دي كونديسيون الفيزيك اللي لازم يكونوا في الشخص هذا باش يقدر يبراتيكي هذا Sincèrement, il n'y a pas de conditions physiques. Oui. N'importe qui يقدر يبراتيكي le SUP. Donc تقدري توقفي تمشي تقدري تبراتيكي SUP. تسمع على حسب ليكيليبر. Voilà, après ça c'est un travail qui vient après. لازم نجيبوا نوال في جوستومون نعاودوا نقولوا ليكيليبر. كي جينا شفنا باللي كاين بزاف ناس ما قدروش يشدوا ليكيليبر. دونك هاد ليكيليبر اسكو جونغ سي دي تكنيك تبعيهم ولا كي ديري دي سيونس كوتيديانمون اللي توالفي؟ Donc avant tout, il faut faire l'initiation sur le sable. Oui. Et on attend comme la notion pour l'équilibre. Et après, c'est un travail de faut pratiquer. يعني بالاكسبيريونس تولي تحكم ليكيليبر تاعك في كل مرة. نسقسيك خالد اوسي هاد الكلوب تاعكم شاركتوا في دي تورنوا انترناسيونال؟ Pour le moment, عندنا ثلاثة qui est en France en ce moment, Nabil. Et اللي راه pour un entraînement تماك وراح يشارك en France إن شاء الله. Et on a d'autres disciplines, qui m'a kitesurf, qui m'a planche à voile. اللي شاركنا ثاني. نهضر بور موا بيرسونيلمون شاركت ثاني في لي مالديف، شاركت في مسابقه تماك وشرفت الجزائر وجازت تري بيان. حاجه مليحه. نقولوا نوال انت رياضيه بطبعك ولا؟ نو. ما تحبيش الرياضه؟ نو ماشي ما نحبهاش. ما براتيكيش الرياضه؟ نو كنت صغيره كنت ندير باسكيت وعمري ما ماركيت. عمري ما طاح في يدي البالون. لا سي لوكازيون باش براتيكي. قلنا خالد اللي يحبوا يتواصلوا معكم كيفاش يتواصلوا؟ عندنا اون باج sur فيسبوك سي بادل الجيري. يقدروا يجوا كاريمون سور بلاص لزموري الكرون بلو. يلقاو عثمان سي لو بروبريتير تماك. ويا با سوسي اللي يحب يجي مرحبا به. ان شاء الله. ما حنا راح نعاودوا نجوا ان شاء الله. نتكلموا فقط على الارواح. وي بيان سور. نتكلموا على الاسعار. C'est gratuitement. Ah, c'est gratuitement. Ouais. ما عندكم الغاشي. Oui, forcément. Mais يعني وانتم واش راح تستفادوا؟ يعني خليني نطرح لك هذا السؤال. Le plus important c'est d'initier les gens et à leur tour يعلموا الدراري صغار. اوكي. Donc c'est ça le. صح لازم يكون هذاك اللي يجي لكم لازم يعرف او موان يشد روحه في الماء، يعلموا لهم دي تكنيك. باسكو سي تري امبورطون. واحد ما يعرفش يعوم. ميم سي واحد ما يعرفش يعوم كاين دي جيلي دو سوفتاج. داكور.
كلمة أخيرة خالد الحصة. J'en profite pour passer un message pour les autorités. اللي راهم جوست الفوتبول فوتبول فوتبول باش يهتموا شويه بالرياضات هاد الجدد. فوالا باش نقول لهم بلي يا با كو لو فوتبول في الجزائر كيما نعرفوا عندنا 1622 كيلومتر دو كوت. صح. دونك كاين يا توت ان موند دو سبور اكواتيك. وي. دونك جو ريميرسي لي غوستو et beaucoup je remercie Atman. Oui. Et aussi Fodil avec Océan Marine. واحنا بدورنا نوجه لهم تحيه ونشكرك على انك لبيت دعوتنا. شكرا للحضور معنا خالد. اما انا مشاهدينا نعطيكم موعد الاسبوع القادم بدون ما تنسوا بانه كل ما تبعدوا عن السياسه دائما تكون حياتكم احلى. شكرا لك ايمان. ومشاهدينا ابقوا معنا فاصل قصير ورانا راجعين لكم. ما فيها يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في باله والله حالي. اهلا بكم من جديد. ما زلنا متواصلين معكم من خلال برنامج بعيدا عن السياسه. طبعا مشاهدينا راح نقراو مجموعه من الرسائل اللي بعثوها لنا. نطلبوا من امين المخرج يعطينا مجموعه من تعليقاتكم. يلا امين. نسيم أن راهو يقول تحية خاصة لك رياض ولكل العاملين معك وأتمنى لكم التوفيق والنجاح إن شاء الله. شكرا لك نسيم. كوسيمو قريشي راهو يقول رياض التنشيط أفضل لك من نشرات الأخبار فاستمر مع التنشيط أحسن. شكرا لك ولكننا نحب الأخبار تما معليش شوية شوية 50% 50%. وما على بالوش رياض ما على بالوش تغني ثاني تغني مليح. Alors là, vous تسمعوه كيكون يغني. سمعوني لا ديرنيير فوا. Ah bon? وي وي. واعرة نخلفها لك في الكرسي الأحمر. نواصلوا معكم ماريانا أنس راي تقول أنا مارينا من تركيا. هذا البرنامج كتير حلو لأنه بعيد عن السياسة. لو أنت منور وأنت منور كتير رياض تحياتي لكم. طاقم الصحة أو عمال الحصة خليكم هيك بعدين عن السياسة. أتمنى لكم كثير من النجاح والتفوق أقول. وشكرا لكم وتحية لكل الناس تركيا وللجالية تاعنا الجزائرية ولا العربية اللي تشوفنا من تركيا. هاجر هجورة مهبولة راهي تقول مساء الخير أنا هاجر من ميلا. شكرا على هذه الحصة الرائعة. خير الكلام ما قل ودل. أنتم في القمة. أريد منكم من تستضيفوا لطفي دوبل كانون وفي الأخير تقبلوا مني فائق التقدير والاحترام باسمي واسم جميع سكان ولاية ميلا. شكرا لك وتحية لكل ناس ميلا. أحلام مؤجلة راهي تقول رياض أرجوك أذكر اسمي في البرنامج وراك بزاف والبرنامج بلا بيك ما يسوى والو. ربي يوفقك وبإذن الله ستكون رقم 1 في التنشيط في الجزائر بإذن الله. نوال الجزائرية تحية لك. شكرا وربي يخليك على الكلام الجميل. أمين مينو حميز راهو يقول أنا أمين من ولاية عين دفلة. يعجبني كثيرا برنامج بعيدا عن السياسة. أتمنى الحضور معكم في البلاطو وحصة رائعة جيدا. أتمنى لكم النجاح والتوفيق. تحياتي إليك رياض بن عمر وإلى المخرج أمين وإلى كل الفريق الساهر على نجاح البرنامج. أرجو دعوة الفنان القدير صالح أوغروت وأتمنى رؤية تعليقي وشكرا. شكرا لك أمين وتحية لكل الناس عند فلو. طبعا طلباتك ستؤخذ بعين الاعتبار. رياض سويسرا ويقول أنا رياض من وهران مدمن على برنامجكم الروعة خاصة أنت رياض أفضل منشط وكل الفريق التقني. أتمنى عرض تعليقي في البرنامج وبالتوفيق. محشموني نوال شتي. ربي يخليكم. شكرا. وبعد شوية راح نزيدوا نقراو قائمة أخرى من التعليقات. نعاود نولي لك نوال. مادام نتكلموا على السوشيال ميديا انت تتعاملي كثير مع الجمهور تاعك عبر مواقع التواصل الاجتماعي؟ وي بيان سور لازم باسكو سي هذا سور فيسبوك ولا تويتر ولا في تويتر انفا شوف ما نخبيش عليكم بزاف. لا باج لي جيري باغ مي نيس ميم تويتر ماشي انا ما نعرفش ميم با لو كود تاعو المود ميم الانستغرام مي تعلمت كمان نحط انستغرام لي فوتو في الانستغرام
فوالا سينو لازم باسكو دركا راهي شغل هذه سهلت العلاقه بين الجمهور والفنان. يعني التواصل يصير اسهل ومباشر. اكزاكتومون. بكري كنا باش نلحقوا الفنان نحبوه صعيب ما تشوفيش، ومام كانوا القنوات قلال تما باش تلحقي وين تشوفيه اخترافي مانيش عارفه. صح دركا سا فاسيليت لا تاش. نوال وشنو هي الطبوع اللي تغنيها من غير الاندلس؟ انفام الجمهور عرفني في الاندلسي حاجه على معروف يعني فهما في لكن انت بينك وبين روحك خلينا نقولوا شنو هما الطبوع اللي تميلي لهم؟ الحاجه اللي نحبها نغنيها مثلا دوكا جو شونتي. معليش نغنوا من بعد بصح تكلمي لي على الطبوع. نحب بزاف نميل بزاف للشرقي. توسكي طرب توسكي طرب. انا حتى في الموسيقى تاعنا طرب اندلسي، وانا ما نحبش نقول انا مؤديه انتربريت باسكو كي نأديو راح يكون كاري خلينا نقولوا مربع. انا نحب نكون مطربه فاقد للاحساس. اكزاكتومون. دونك نحب حتى الطرب تاعنا هو طرب اصيل. اكيد. دونك نميل دائما الحاجه القديمه ونميل وانا نميل معاك للقديم للفيديو كليب القديم تاعك وتكلمي لي شويه عليه. يعني كان فيديو كليب شباب خلينا نقولوا باللي شباب، لكنه يعني تلقى انتقادات. سي نورمال سي نورمال. وشنو هي وكيفاش كانت الانتقادات؟ شوف الانتقادات هي ماشي باسكو تعتبريها بناءة ولا مهدمة؟ عمري في حياتي ما شفت الانتقاد مهدم، باسكو لو كان يكون مهدم ديجا قلتها ونبقى غير نقول فيها. هذا كاين فرق بين الناقد والناقم. صح. انا دائما نشوف الناقد وكونتخير واحد يقول لي ماشي مليح باسكو، وثاني كاين اراء ثاني هي كيفاش نقولوا لها رياض عاوني في هذا قضيه راي عام، يعني كل واحد كيفاش. دونك كاين انت يعجبك واحد اخر ما يعجبوش، وهذا من حقه اللي ما يعجبوش. اختلاف في الاراء. اون بو با بليغ ا تو الموند، ما نقدروش نكونوا 100%. غاية الناس ادراك لا تدرك. اكزاكتومون. غاية الناس لا تدرك. اكزاكتومون. ارضاء الناس غاية لا تدرك. انا مكمل وراح ينتقدوني انا. مالا دوك انا اللي حابه نكمل لك هذا المثل، بصح راني خايبه نزيد نغلط كيما معليش نورمال عادي. بون اون باس باسكو على بالي بلي انا ديجا ثقيله في الفصحى باش نحفظها. معليش. دونك الفيديو كليب اولا يكون منتقد على جال هو اول فيديو كليب في الموسيقى الاندلسيه. اكيد كان اول واحد. صح. يعني هذه ديجا بور كومونسي. وكان يعني مصور بطريقه جريئه، بالك لو كان نقارنوها بالفيديو كليب الاخرين. شوف دوك نفهمك. لا شونسون هذيك اللي خيرتها باسكو هما دائما زعما ميم معليش خلينا لا كريتيك ستاندار اللي نسمعوها دائما تو شوازي القلب التالي هذا نعرفوه ومقدوم. اصلا الباتريموان انا غنيتها وراحين يجيو الاف والاف قبل يغناوها وهم جايين واحد اخرين يزيدوا يغنوها باسكو هذا تراث جزائري. مانيش راح نمحيوها ولا روحوا قطعوها وحرقوها ونحيوها هاد لا شونسون. كونتخير وسي ان تيكست ستاندار يحبوه كاع الناس. ما امبوسيبل زعما تدخل في الزنقه تقول القلب تسالي، تقول تشوف حاجه ولا تقول لك فكرتينا في زمان، فكرتينا في فضيله الجزائريه باسكو هي اللي غنات بزاف انذاك. فينالمون جاو موراها بزاف وكانوا قبلها بزاف. الحاجه اللي حبيت اكدت على هذا الفيديو كليب يكون مصور. اولا هذه الاغنيه حنا ولفناها في العراس كي تلبس العروسه الكراكو. Il n'y a aucun rapport entre الكراكو مع لو تكست كي تقراه باسكو هنا الشيخ بن مسيب بن محمد بن مسيب دتلمسان الله يرحمه كان يحكي في واحد الحاجه صرات له. وشفت كي نكونوا مع ناس نحبوهم، ناس نعشقوهم، رانا قاعدين معاهم ولا نقصروا ومن بعد ما تفيقش لهذيك القصره سيغ لو شون، ما تفيق لهاش. وقتاش تفيق لها نهار اللي تبعد وتبدا تحكي للناس. دونك تما لو تكست واش كان يحكي سنا غيان افواغ مع عروسه البسكراكو. وي فهمتني. دونك احنا اون ايسيي دو دوني اون ايماج لهذا لو تكست. وانا ماذا بيا باسكو دائما الموسيقى الاندلسيه الوغ كو هي لا ميزون سين فيها غنيه جدا
تقرا تتبحر في لي ميزون سين، يعني يقدر واحد يكاتب سيناريو يبدع وعنده يعني مجالات كثيره. فوالا دونك انا ماذا بيا من الفوق يديروا دي كليب بور انكوراجي سيت ميوزيك انسيسترال. وانت من الفوق واش عندك؟ انا دائما نقول بلي انا ما وعدتش الناس بلي انا نغني موسيقى الاندلسيه فوالا ونقعد في هذا الطابع، نو او كونترير كل واحد يدير على حسب القدرات تاعو. واش الجديد اللي كتوجدي فيه حاليا وشنو هو؟ سي اون سيربريز، اون بيتيت سيربريز ان شاء الله تكون في هذا الشهر ماي فان دو موا، وخليها سيربريز. سي ان فيديو كليب اون شانسون. معليش خلاص نعاودوا نستضيفوك في المستقبل. نوال نشوفوا محمد تليجاني واش جاب لنا اليوم كذلك. يلا محمد تفضل. اهلا بكم مشاهدينا الاعزاء. اليوم في هذه الفقره خيرنا لكم موضوع جديد يخص ذوي الاحتياجات الخاصه وباش نشوفوا مدى اندماجهم في المجتمع، وعلى هذا راح تكون ضيفتنا الانسه فوزيه حشاشي، احدى معاقات حركيا وعضوه مجموعه جيل الخير. بلا ما نطول عليكم نروحوا نشوفوا هذا الفيتيار ونرجع. مساء الخير عليكم، معكم فوزيه حشاشي من الجزائر العاصمه، بالضبط من بلديه الابيال. انا هانديكابي موتور وقاعده في الدار. بصح من احيانا هكا كي نكون قاعده في الدار نحب ندير خرجات لي زونديكابي، نحب نتلاقى بهم نتفاهموا ما بيناتنا. بديت عندنا فيسبوك نتصلوا بعضنا، نديروا خرجات، ننظموا حفلات، مسابقات. الهواية ديالي نحب نسافر، نحب نخرج، نحب نكتشف أماكن من الجزائر كما نقولوا من الجزائر عبر التراب الوطني. نحب نكتشف، نحب الأمنية ديالي ماذا بيا القانون اللي دايرينو الجزائر ماذا بيا يطبق، بيسك مادام على بالنا بلي كاين قوانين بصح غير مش كما نقولوا ماشي مطبقه. ونتمنى ان شاء الله يكون عندنا حظ في العمل وفي النقل، باسكو هاد الامور بزاف راهم ناقصيننا. كيما راكم تشوفوا رانا قاعدين ننظم مسابقات وخرجات لي زونديكابي. ما عندنا وحده كيما نقولوا، ما عندناش دعم من طرف الدوله او من طرف البلديه. على هذا الشيء راني جايه البرنامج بعيدا عن السياسه باش نحكي لهم على حياتي. إذا مشاهدينا نستقبلوا مع بعض فوزيه حشاشي. مرحبا بك، ويرافقها معنا اليوم مسؤول مجموعه جيل الخير محرز ريجيمي. مرحبا بك مساء الخير. مرحبا بكم فوزيه. بدايه اعطينا تعريف على روحك شويه. فوزيه حشاشي من الجزائر العاصمه، بالضبط من البيار، 34 سنه، عضوه في جروب جيل الخير الجي. الله يبارك. فوزيه ماشي اول مره يتعامل معك برنامج بعيدا عن السياسه، يعني في الموسم اللي قبل والعام اللي فات هذه الاستضافه الثانيه لها. وي، ومرحبا بك ودار دارك يعني.
فوزيه قولي لي كيفاش حتى صرتي روحك عضوه في جمعيه ولا مجموعه جيل الخير؟ كان عندنا لقاء، كان عندي لقاء في اذاعه من الاذاعات الوطنيه، وكنت عرضوني باش ندوز في ايميسيون. بعد تلاقيت عضو من اعضاء جيل الخير، تما كان الاتصال ما بيناتنا. ابخي هما داروا تبرع بالدم، انا رحت ليهم دوزت معاهم لا جورني، شفتهم باللي ناس ملاح يتعاملوا بطريقه حسنه مع الاخرين. يعني الجمعيه اللي ولا مجموعه اللي قدمت كثير ذوي احتياجات خاصه. محرز انتم في جيل الخير، قول لي واش هو مجمل النشاطات اللي تقوموا بها؟ وحنا النشاطات ديالنا تكون عامه وتشمل جميع الفئات، ومع المناسبات كما نقولوا، المناسبات والاعياد. نقولوا عيد الام، عيد المراه تكون نروحوا لدار الاجازه، عيد الطفوله نروحوا لدار الايتام، المستشفيات، نخرجوا لصورة SDF، نعاونوا العائلات المحتاجه والفئات ذوي الاحتياجات الخاصه. دوكا ما ولناش نعاونوها، ولا شغل جزء من الجروب ديالنا، ونتلاقاو براس كل سمانه كل شهر. شغل لازم نكونوا معاهم وكيشوفونا يفرحوا. هذاك هو البليزير ديالنا. وشنو هي ابرز النشاطات اللي كنتم تقوموا بها حاليا ولا اللي قمتوا بها؟ رحنا لدار العجزه بليزير فوا، حمله تبرع بالدم، ختان جماعي، نعاونوا عائلات محتاجه. شنو يشمل جميع الفئات وعلى حسب القدرات ديالنا. نوال، الشيء المميز كي تسمعي حكايه كما هذه انه فوزيه من ذوي الاحتياجات الخاصه، ولا خلينا نقولوا من ذوي الارادات القويه، وتحب تعاون الناس ذوي الاحتياجات الخاصه. يعني هذا شيء مفرح من جهه، مفرح وشجاعه كبيره، ومخجل من جهه اخرى انه يعني ما كانش الناس واحد اخرين يعاونوهم، يعني حتى ولو هما يتعاونوا فيما بيناتهم. شوف، حتى كي دير الخير هو بحد ذاته نعمه من عند ربي سبحانه. ماشي كامل الناس يقدروا يديروا الخير، لازم فريمون يكون قلبك كبير، يكون قلبك صح، قلبك صافي باش تقدر تلحق لهذه الدرجه. باش انا كي يقولوا لي نوال اسكو تو جالوز، يعني لازم الانسان في الدنيا هذه يكون عنده، ربي خلق لنا الغيره في قلبنا. انا نقول لهم الغيره، درجه الغيره تاعي كي صح نغير من الانسان، ماشي باش نحسدوا بيان سور، نغير من الناس اللي سون كابابل دي جون اللي ناقصين، ولا حب يقول لي محتاجين كو سوا دراهم ولا نحسب باللي هذوما شغل جامغي بيان اتر ا لور بلاص. نحب انا ثاني ان شاء الله ربي يرزقني من هذا الشيء، من هذا الروح الكبيره، من هذا صافي فريمون بليزير، صافي فريمون فوالا. هكاك نشوفوا يعني فوزيه من ذوي احتياجات خاصه، ولكنها ناشطه وحيويه كثير في الميدان، ومره على مرات تنظم خرجات ترفيهيه ونشاطات تثقيفيه كما نظن اني غيره منها، يعني كنا مازال ما قدرتش ندير هذا الشيء. الله يبارك فوزيه، الله يبارك. فوزيه بصح كيفاش حتى بديتي، يعني بدات تجيك الفكره باش انت تنظمي هذا النوع من كنت داخله في الفيدراليه الجزائريه لذوي الاحتياجات الخاصه. صافي شنو كان ناقص بزاف فيها، بالك نتلاقاو خطره في العام، خطره في العامين، ومن بعد ولات تجيني لي زيدي باش انا نولي كنا في الاول نتلاقاو بيناتنا هكا في الجي، ومن بعد كي عرفت جروب جيل الخير ولينا كي ولاو يعاونوني، يجيبوا لي البوس هكا، يعاونوا باش يرفدوا لي زونديكاب، يروحوا معنا يولوا معنا. كل مره بدينا بشويه، مي دوكا الحمد لله يعني شتيهم باللي ناشطين اكثر الحمد لله. قول لي محرز، انتم كيفاش تعتمدوا في العمل تاعكم؟ كاينش واحد يدعمكم ولا هكا فيما بيناتكم؟ نعتمدوا على روحنا، يكون كونتيزاسيون بيناتنا. كاين ناس تحب الخير صح، كاين ناس اللي مع الاول صح كان عندنا شويه مشاكل في هذا الكوتي، كي شافوا واش انا نديروا فوالا تبرعات تاعهم منهم يروحوا، دوكا الحمد لله انا نتعاونوا بيناتنا، وكاين بزاف اللي يعاونونا. وتكون ثاني عبر صفحه الفيسبوك تاعنا. الاعانات كيفاش تكون؟ زعما كراسي متحركه ولا اعانات تكون ماديه، تكون معنويه، كراسي متحركه كيفاش يقدر كل واحد كيفاش يقدر. كاين اللي يقدر كي يجي يضحك مع هذا الشخص، يضحك يفرح وكذا، جاو عنده دار بزاف حاجات كبيره. سيرمون عندكم اون باج في فيسبوك ولا باش تواصلوا مع المحسنين؟ عندنا لاباج ديالنا جيل الخير على الجي تاعنا، ونتواصلوا عبرها، وكاين بزاف تبرعات يعني يلحقونا عبر هذه الصفحه. ما نسيتوش تجيبوا دي سبونسور ولا؟ احنا جروب ماشي اغريي، وما كاش كيفاش يعاونك، لازم تكون اغري. احنا بيناتنا ويعاونونا احباب ربي هكذا، ماشي سبحان الله. ومحرز، فيما يخص فئه المعوقين حركيا، انتم كيفاش يعني بالضبط كيفاش تعاونوهم؟ الاعانه تاعكم ليهم كيفاش راح تكون؟ الاعانه تاعنا راح تكون ماديه معنويه،
ننظموا لهم خراجات رحلات يعني حاجه تعطيهم انوفو سوفل. بيان سير. فقط اسمح لي برك نقطع كلامك، قلت لي مقبل باللي حنايا جروب يعني ماشي اغري، ماكمش ناويين يعني توسعوا الشيء اللي راكم ديروا فيه يعني تاسسوا جمعيه وتولي معتمده ولا؟ بيان سير حنا شغل هذا دايرين بيت هدايا، وانا دايرين بيت ثاني باش جمعيه مع فوزيه ان شاء الله. ان شاء الله جمعيه خاصه بهذه الفئه. نعم خو. وراهي واصله الفكره هذه؟ ماهيش واصله نوينا مازال ما علاش بصح مازال ما بديتوش ولا كاين صعوبات يعني في خويا رياض؟ نعم لقينا رحتنا هكذا. اوكي. فوزيه اسمح لي برك، فوزيه كي تروحوا تبحثوا عن عمل يعني هل تشوفي باللي كاين فرص عمل سواء مؤسسات خاصه ولا عمل ليكم انتم فئه المعوقين حركيا؟ برسنتاج تاع في العمل عندهم 1%. صعيبه باش تلحق وباش تدفع السي في تاعك ولا باش تلقى عمل، ولا لقيت العمل يبعثوك تاع تشغل الشباب. تشغل الشباب كما يقولوا الخلاص تاعو حاجه قليله بزاف، ولا طولك تاع تشغل الشباب ينحوا لك المنحات تاعك تاع لي زونديكابي. نعم. و800,000 باش لانديكابي ينوض الصباح يشقى، كاين اللي عنده دروج كاين اللي ما عندوش ترونسبور، والثاني تولى راح يخدم ما يلقاش لاكسيسيبيليتي في هذيك المؤسسه اللي راح يخدم فيها. يعني صعيبه باش يندمج. قلتي 1% من النسبه تاع العمل في العمل. وشنو هي زعما وشنو هو العمل ولا الوظائف اللي صديق على حسب المستوى تاعك الدراسي؟ نقولوا لضيفتنا نوال كيفاش يعني اسمح لي دقيقه، يعني الخدمه راهي صعيبه ماشي غير في هذا الكوتي، كامل الناس كاين دركا بصح هما شغل صعوبه اكثر يعني سي نورمال كل شيء اكثر، وهذو لازم يخدموا لازم اكيد. نقولوا لك ضيفتنا نوال كيفاش تشوفي انت دعم الحكومه لفئه ذوي الاحتياجات الخاصه؟ يا يعني حبيبي كل ما تمد لهم قليل. انا بوغ ما كل ما تمد لهم قليل، كل ما تعاونهم قليل، شغل مازال ما لحقتش ميم با مانيش عارفه النص ولا الربع. يعني هما محتاجين رعايه كبيره هذا الفئه. بيان سور بور موا سي فوزيه اسكو كاين تكفل من قبل وزاره التضامن لفئتكم؟ كاين المنحه مقدره ب 4000 دينار وكارت الشفاء كما عندهم كاع الناس. هذا واش منحه 4000 دينار. اكيد المنحه معروفه محمد تاع 4000 دينار. سنه 2004 مازال ما تغيرتش لاصوم تاعها، ونورمالمون قالوا كان فيها تزايد في هذا 2015. ومن بعد ما بان والو، من بعد ابخي الوزيره هضرت قالت وزيره التضامن قالت باللي 400 دينار راهي تلبي الحاجيات تاع هاد لانديكابي. وانت من خلال منبر برنامج بعيدا عن السياسه واش توجهي ندائك ولا طلباتك؟ نقول لهم زيدوا في المنحه باسكو ميم 800,000 ماش حتقضي والو. لانديكابي عنده دواء، عنده لي كوش، عنده لاشاز تحبس له، كاين بزاف حوايج. ثاني لازم لا سونتي تاعو لازم ياكل بيان، بالك العائله تاعو ما تقدرش توفر له هذا الشيء. صح. فوزيه فيما يخص قانون اساسي للمعوقين، يعني هل تشوفي بلي مطبق؟ يعني مش مطبق. نستفادوا منه؟ ماناش نستفادوا منه باسكو في القانون فيه تاع الادماج في العمل، حق في الدراسه، التعليم، في النقل، باش توصل ثاني المؤسسات هكا لازم تكون فيها لاكسيسيبيليتي. بصح هاد الامور كاع ما كاش ماش موفره يعني للاسف. وانت خممتي باش ديري جمعيه هكا خاصه بالمعوقين حركيا ولا باش يكون اكثر دعم ليك تكوني معروفه وتكون؟ حابه ندير جمعيه بصح عندي تخوف لي زونديكابي فقدوا الثقه في الجمعيات باسكو الجمعيات يحلوا يسحقوا لانديكابي يسحقوا كوارطو بصح هو ما عنده ما يديروا به بهذوك لي بابي يروحوا بهم يطلبوا بهم جمعوا تبرعات ابخي يدوها لاغراضهم الخاصه. لانديكابي ما يستفادش. يعني تشوفي باللي كانت تاسي جمعيات تنقص مصداقيه تاع العمل تاعك. درك الحمد لله لي زونديكابي يعرفوني سوغ فيسبوك ولا يعيطوا لي في التليفون يتنقلوا معنا ما عندهمش تخوف. بصح لو كان تقول له اعطيني الوثائق تاعك كلها هكسيني لي على ورقه يتهرب منك ما يجيش باسكو يدير في بالو بلي راك حتخدم به. نقولوا للاخ الكريم يعني وحنا رانا على ابواب شهر رمضان المبارك، يعني انتم كجروب جيل الخير واش راكم تحضروا يعني ولا واش راكم ناويين ديروا؟ انا عندنا ان شاء الله بروجرام تاع افطار جماعي لذوي الاحتياجات الخاصه، يعني نخرجوهم يفطروا كيف ويكون ختان جماعي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. فوزيه قولي لنا انت واش هو الهدف تاعك من النشاطات اللي تقومي بها شاك فوا تنظمي مع ذوي احتياجات خاصه رحلات خراجات انشطه الهدف تاعي باش نخرجهم من الدار ما عندهمش وين يخرجوا ما عندهمش وين يتلاقاو ما عندهمش كما نقول لك
دي ميزون جان ولا نوادي خاصه. لا نوادي خاصه اللي يتقربوا ليها ولا باش يرفعوا عن نفوسهم. بيسك انا وحده منهم كنت قاعده في الدار ما كنتش نخرج، مي كي ربي فتح عليا جبت لاشاز هذه الكتريك الحمد لله وليت نديبلاسي وليت نخمم فيهم باش هما ثاني تيولوا يخرجوا يولوا يتلاقاو بينا باش ما يقعدوش معزولين في الدار. وفيما يخص الكراسي المتحركه كما اللي نشوف عندك تشتغل ميكانيكيا، يعني موفرتها الحكومه المعوقين ولا كيفاش تحصلوا عليها؟ على حسب الاعاقه تاعك، ولا كانت الاعاقه تاعك 100% اللي ما تقدرش كاع تتحرك يقدروا يوفروها لك، بصح لو كانت تكون الاعاقه تاعك شويه سما تقدر تبوجي ما تقدرش تحصل عليهم. في الاخير واش تقولي لنا فوزيه الكلمه؟ نقول لكم يعطيكم الصحه على الاستضافه ونشكر جروب انا اللي نقول لك يعطيك الصحه على انك لبيتي لنا الدعوه وجيتي انتم كيعطيكم الصحه اللي خممتوا في هذه الفئه وعرضتوني وجيت حضرت على عيننا وراسنا. وجروب جيل الخير اللي توجور حاضر معنا. طبعا نوجه لهم تحيه الاعضاء اللي راهم حاضرين معنا هنا. أكيد. تحيه لكم. إذا مشاهدينا بعد ما تعرفتوا على فوزية حشيشي عضوة مجموعة جيل الخير والناشطة كثير في الميدان، نتمنوا أنه نكونوا سلطنا ولو بعض ضوء أو لمحة على هذه الفئة ويعني واقع اللي عايشينه في المجتمع. نضرب لكم موعد الأسبوع المقبل بحول الله في موضوع جديد. نخليك رياض مع بقية الحصة. شكرا لك محمد. خليني برك نقول المسؤول تاع جيل الخير باللي راح نديروا معكم تغطيات إن شاء الله في المستقبل وين تروحوا ونشوفوا واش راكم راح نديروا ونرافقوكم ومرحبا بكم في اي وقت. شكرا لك وشكرا لك مره واحده اخرى فوزيه. مشاهدينا بقوا معنا وفاصل قصير ورانا راجعين. مريومه يا العذراء يا بنت الحومه، مريومه يا مريومه يا العذراء يا بنت الحومه. رجعنا لكم من جديد مشاهدينا الكرام، مازالكم تابعوا في برنامجكم بعيدا عن السياسه. نعود نقرا مجموعه اخرى من الرسائل والتعليقات لكم تبعتوها لنا عبر السوشيال ميديا وعبر هاشتاج البرنامج. امين اعطينا صوره الرسائل. رنيم ازد راهي تقول ولا راوي يقول من عند رنيم من المسيله، احييك اخي الفاضل رياض ولكل الطاقم القائم على البرنامج او على برنامج بعيدا عن السياسه، نتمنى لكم التالق والاستمراريه والتوفيق. شكرا لك رنيم. موس لحية حيرة ويقول ولا يقول بالتوفيق وما رأيكم في إضافة تعديلات على البرنامج والسلام. يعني نقول لك تعديلات خليها بالك الموسم الثالث بحول الله ولا لا أنا خاطر أنا على الأبواب تاع نحب نديروا قبة بشوية صح. هوري لومبيلونس راهو يقول السلام عليكم، أنا هوري من وهران وأحب هذه الحصة وأتمنى التوفيق والنجاح لكم أرجوك. شكرا خويا ربي يخليك وتحيه للناس وهران مره واحده اخرى راهم بقوه اليوم. نونو عثمان عبد الرؤوف راهو يقول الحصه جميله تبعدنا عن جو السياسه، من فضلك رياض يستضيف الشاب الهندي وشكرا. شكرا لك وراح ندعوه نوجه له دعوه تلبيه لطلبكم. أسامة رزق راهو يقول السلام عليكم، أنا أسامة من سوق هراس أهنئكم على هذا البرنامج الرائع ونتمنى أن نراكم دائما في تألق. لا تنسوا قراءة التعليق، رانا قرينا تعليقك وإن شاء الله احنا نشوفوك متألق ولما لا في أعلى المراتب. دلال مدريد راهي تقول أنا نحب هذا البرنامج بزاف والحمد لله عندنا قناة مثل الشروق ديما معاها الجديد، ربي يوفقكم في أعمالكم وأنت الأروع يا أخي رياض وكامل الطاقم اللي معاك في العمل، راكم في القمة. دلال تيارت سلام ليك وتحيه لكل الناس تيارت ربي يخليكم على الكلام الجميل. اخر تعليق راهو معنا اليوم نور هدى ندى نورهان راهي تقول خويا رياض راك منور الحصه، من فضلك راني حابه نشوف مصطفى العريبي، الحصه راهي منوره بكم وشكرا لكم. نوال وصلنا للكرسي الاحمر، مستعده؟ تحبي اللون الاحمر ولا لا؟ وي نحب. خايفه شويه؟ سي ما عادي نشوفوا. يلا تفضلي معنا مشاهدينا، ما من بعد شوفي اذا خوف. لا بقاو معنا مشاهدينا فاصل قصير ورانا راجعين.